خير ان شاء الله، ايش فيك؟ بابا في مطعم حلو. اها لابسه وكاشخه وتبين مطعم. حبيبتي روحي سوي لي اي اكل في المطبخ، دوري الاكل بس وجيبيه بسرعة. بابا تكفى. يا لولو يا حبيبتي يا لولو، دبري لنا اكل من المطبخ. ما يبي مطعم. ها؟ اوه ما شاء الله، وش هذا؟ هذا اللي موجود. هذا موجود. تبين مطعم انت صح؟ اي انا ابغى مطعم بابا. يلا مشينا. احنا ندخله. شفت يا بابا المطعم حلو. اول شيء ناكل وبعدين نحكم. تعال. تعالوا هنا. ما شاء الله جلساتها حلوة والله. إيه. انت ايش تبين اكل؟ ابغى اندومي. في اندومي. في اندومي حلو. طيب وانا ابي اندومي بس بالخلطه السرية. زين؟ طيب. شكلها حلوة يا لولو. بسم الله. جا حقي. اوه جا كفو والله. فلوس. في شبكة؟ إيه. طيب راح نحاسب عن طريق الموقع، زين؟ إيه. خلاص دفعنا. واو والله حركاتهم حلوة، بسوي مثلهم. قربت اسويها. اي رجلي ماما. اي وش فيك لولو؟ شنو ايش فيك؟ اي والله صدعني. خلينا نشوف. اوه والله في دم، خليني اتق على الدكتور. الو دكتور، بنتي طاحت. طيب معك الحين يجي. جايين سلامات. من هنا دكتور، تعالوا شوفوا. سلامات يا بنتي سلامات. اوه رجلها. شوف رجلها يا دكتور. من هذا؟ هذا صديقي. صديقك؟ الله يستر منها. شوف بنتي بس. الحين بكشف على رجلك يا لولو. اي رجلي اي. لا احنا نفحص شوي، اصبري. والله اصابتها مرة قوية. شو اسوي؟ اصابتها مرة قوية. وش تسوون انتم؟ وش هذا؟ ما عليك انت، احنا الحين بنسوي رجلها ونضبطها. وشو ما علي وشو؟ وترى خويي هذا مرة فاهم. الحين باقي اللفة الثانية. الحمد لله خلصنا. ايه انت سويتها زين؟ خلاص اسكت. شكرا لكم يا دكتور. قومي. بعدين لا تنقزين يا حبيبتي وتقلدين من هب ودب، لازم تدربين ولازم في كابتن وفي مدرب وفي اشياء كثيرة. نرتاح. اليوم عندنا تحدي، انا blue وتوت ال red. جهزنا انا باللون ال blue اشتري كل شيء بلون blue، وتوتو بلون ال red تشتري كل شيء بلون ال red. ويلا مشينا. دور توتو. So yummy. لا لا لا، ممنوع، رجعي. باقي عصير. عصير أزرق. باقي بسكوت. كوكيز، اوريو، ما في باللون الازرق. هذه اغراض لولو باللون الازرق وتوتو باللون الاحمر. نجرب الاكله باللون الازرق. حلو. نجرب اللون الاحمر. نجرب الكوكيز. Wow. توتو خذي واحدة جربي. شكرا ما أبغى. نجرب العصير الأحمر. يامي. يلا نجرب العصير الأزرق. الحمد لله، مع السلامة. توتو تعال. أنا أبغى ملابس سباحة لأن أنا حرانة. أنا بلو راح أجيب لك ملابس سباحة. ما في موية في المسبح. لولو ما في موية في المسبح. أوف منك يا توتو، دقي على ال white وخليه يجي يعبي المسبح. طيب لولو راح أكلمه. بسرعة بسرعة. يلا يلا، وين المسبح؟ هنا. اوف، وين راحت هذه؟ تأخرت هي والمسبح حقها. أنا ليش ما أنزل وألبس ملابسي وأروح المسبح أشوف هذه وتصرف. وين توتو؟ بروح أشوفها صار وهي المسبح. أوه، لقيت المسبح. مسبحكم خربان. مع السلامة. أوه، وش أسوي؟ واو، مسبح. يا سلام، جنبين. ها؟ المسبح مكسور. أجي على كرسي قبل ما يخلص الموية. لا يا شيخة. ها؟